ما عندناش مع ديك الا ما تخلصناش ما نصوروش ولا. Vraiment ملي كتعجبنا الحاجة كنبقاو نمشيو ليلة. دابا البارح هو تعشى بيهم ودابا غنتغداو عاوتاني بيهم. انا عجبني الحال بزاف، اقسم بالله. دابا انا غير نباركي هنايا، هادشي كيجيب لي قشعريره، كيعجبني ما شي حاجة اللي vraiment واعره. يجيو بنات عندك ويقولوا لك مزيونه فنيونه، no makeup، no makeup needed، no makeup needed، ومزيونه وفنيونه. دابا هاد مزيونه فنيونه كيقولها لي راجلي، كيقولها لي خي، كيقولها لي ماما، كتقولها لي ماما، كيقولها لي با، كتقولها لي بنتي. هادو الناس الوحيدين اللي كنثق بهم، وتباقي الاغلبية ما كيقولهاش، كيقول لا خايبة ولا مزيونه، زعما ما كيرضاش. Mais بنات، شفتي بنات شحال مزيونه، شحال cute. المهم غناكلو دابا، جبنا ماكله باش ناكلو. باقي لنا وخيلا même pas 5 minutes غنوصلوا لمارينا، ندوزو احسن لحظات حياتنا. انا خو غازو تغادي مجاني راس النهرة هيا جيهم بلايا خو بين سعيدية شغرينو تيفقع جي خدم. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. نرجعوا شوية البارح. يا بيكم النصور وانتم معطيين. اخيرا انا في ديك الجزيرة اللي ما عرفت شنو كيقولوا لها هذه، الجزيرة ديال الصفيحه، الجزيرة ديال الصفيحه. هاي. برافو علاء، فين هو؟ ها هو علاء. واو، دابا انا خصني نسوق، غنشوف كيفاش نعمل نسوق بيد وحده. واو، واعر واعر الحق، ما نقدرش نكمل هيدا، ما نقدرش نكمل هيدا، ما نقدرش نكمل هيدا بالتصوير. برافو. يا سيدي. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. محاربة حلت علي لعنة آسف، فتنة جمالك، فقامت حروبي ملبية نداء السلام أيتها الحمد لله، الحمد لله. انا بعدا ما سخيتش بهاد البلاصه، والله ما سخيت بها. حوايجنا، ولكن عندي واحد المفاجاة مزيونه. Une fois غادي نمشيو لطنجه تشوفوا معايا واحد الشخص. مين؟ اصلا غادي نمشيو لنفس الاوتيل من الاخر. آه. مرة مده اكثر واطول. غنمشيو لواحد البلاصة مزيونه بسبه ديالكم نتوما. فوتيتو عليها بزاف، كلشي كيقول لي اجي لعندنا، حتى واحد ما كيجي لعندنا، حتى واحد ما كيجي لعندنا. دابا غنمشيو لعندكم ان شاء الله يا رب. من بعد الثقة ديالي في الياس، الحمد لله رجع لي compte مع 4، وانا فقت مع 6 د الصباح. فقت وما دخلتش الانستغرام، فقت نيشان دخلت conversation ديالي مع الياس، جبرتو مسرد لي في 3، قال لي بلي راهم ما جاوبوا ولكن خصنا نتسناو واش الرفض ولا زعما. واش acceptاو ولا refusaو. صافي نوضت مع 6، جبرت message ديال واحد صاحبتي معها من هاد المنبر، كنقول لها شكرا بزاف. جبرت لها les appels ديالها و audio ديالها، كتقول لي ها هو رجع لك compte خوله، هو رجع لك compte. وانا ندخل الانستغرام جبرته نيشان. علاء كان ناعس قدامي، قلت له علاء، قال لي قلت له رجع لي compte، قال لي اه OK، وكمل نعس بحالي ما كاين والو. Vraiment شكرا بزاف الياس على هذا المجهود اللي كتعمل.